السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. Vlog هيك سريع، جاي اتمشى بالغابه. هاي محمية طبيعية. خليه. ها لقيتوا شيء؟ هذا عشب. هاي 100 سنة. هذا عشب. في واحد يقدر ياكله لو شنو هاي؟ نعم، شنو ياكل ذا؟ ما ياكله. شوف شو حلوة؟ هاي شجرة كريسمس. بس شباب الهواء نقي الى درجه. اي طبي على ونسيم وشوفي كم عندك جيجات. انا يمكن دائما كنت اشوف مفتوح. طبعا هنا البلدية مسويه ممر خشبي لانه الارض كلها وحله وبيها مي حتى الناس ما تطمس بالمي. شوف هذا كل ممر خشبي يعبرك ذاك الصوب. شوف الطيور. هذا البرج حاطيه بنص المحميه حتى تقدر تصعد فوقها وتشوف المحميه. خلينا نصعد فوق على البرج يم الاطفال ونستكشف المنطقة. هذا البرج والله حلو، مسوي كله خشب، حلو كلش حلو. كله خشب. هذا شباب، هذا من المنظر من فوق البرج، منظر المحميه. طبعا لازم انزل ابني لان هذا الدرج خطر شوية صاير. اي عندك يخاف. بس اذا ما طول بابا وياك لا تخاف. انا شوية بس انا اقدر. يلا. بعدين 14,000 سنة. شوف الباقي. هاي قبل كانت يعني هسه هاي بس 14,000. وهاي شوف الباقي. بس شلون مسوين صورة قبل 14,000 سنة؟ يمكن هيك بالذكاء الاصطناعي مو؟ اي. نروح نتمشى من هذا الطريق حتى الناس يتمشون. شوف هذا من هناك كلش حلو، هذا يودي على النهر. نقدر بعدين نروح الجبل. طبعا هاي المناطق محدديها يحطون بها غنم وبقر. لا شردهن لا شردهن. شوفي راح اشردهن. يخافون. ناس تسوي رياضة. يابا شفناها غنمهم هادي ما يصيح. طبعا على هذا البريد درجة حرارة 5، نروح للبيت نسوي مرق سبزي وتمن.